درسنا لليوم أيها الأصدقاء المبرمجين هو مخطط بياني. لنرى الآن نموذج يعرض مخطط بياني. هذا هو النموذج. عندما نطلب منه التشغيل يظهر لدينا مخطط بياني. نستطيع أن نتحكم في شكل المخطط، نوع المخطط، أنه خطوط، أنه مجال، أنه أعمدة. هذا التغيير نلاحظ أنه يتغير مباشرة في ورقة الإكسل. إن هذا التغيير لا يتم فقط هنا، وفي الإضافة لذلك يتم التغيير ضمن وجود الملف. هذا هو الملف الذي نعمل عليه. هنا يوجد نسخة تحول برمجيا، يؤخذ نسخة من التغيير وتغيير هذا المخطط، وعن طريق ملف الإكسل يحفظ كصورة جيف، وهذه الصورة هي التي تنتقل إلى النموذج. فإذا النموذج لا يعرض مباشرة التغييرات التي نطلبها. التغيير أولا يكون في الملف الإكسل، ثم الصورة، ثم النموذج. تمام؟ لنرى كيف يتم ذلك. البرنامج بسيط جدا، يحتوي على عملية إقلاع النموذج، أنه يأخذ قيمة الأعمدة، ثم عندما ننقل على المجال يأخذ التحكم ويذهب إلى برمجة ويأخذ هذه الخاصية. البرمجة هي هنا update المخطط، تحديث المخطط، وينقل نوع الذي طلبناه برمجيا. فإذا نحن لدينا 3 أنواع من الأزرار، 3 أنواع من الخيارات، كل واحدة منها تذهب إلى هذا السطر وتغير في النموذج. كيف يتم التغيير؟ نقول يوجد لدينا متغير أن الورقة الثانية، فإذا نحن لدينا ورقة أولى التي تحتوي على الزر، ويوجد ورقة ثانية، فإذا هذه الورقة الثانية المستخدم يمكن أن لا يراها. فإذا برمجيا يقال لنا أننا يجب أن نذهب إلى الورقة الثانية اسمها داتا، ونحدد object 1 chart المخطط. تم تحديد المخطط، ثم نقول لهذا المخطط غير نوعك إلى ما تم اختياره. تم اختياره كمجال أو كأعمدة أو كخط، فإذا يتم التغيير. هذا التغيير الآن تم في الملف الإكسل موجود ضمن هذه الورقة. سوف ننقله إلى مسار موجود في نفس مكان الملف المفتوح. فإذا ونسميه تيم، وهذا المسار نطلب منه أن يحفظ بهذا الاسم، بهذا المسار، وبهذا النوع. فإذا في هذه الحالة هذه الأسطر هي التي تغير الصورة الموجودة في المجلد. أما ما بقي من البرمجة يطلب من النموذج والأداة اللي اسمها image أن تتغير لتأخذ ما هو موجود في هذا المسار. فإذا النموذج يتأثر بأنه مع كل عملية نقر هنا يذهب ويأخذ ما هو موجود في المسار الذي نحن نغيره مباشرة عند كل طلب. عندما نطلب المجال أو الأعمدة أو الخطوط نذهب إلى الورقة الثانية ونحدد المخطط ونغير المخطط على النوع المختار، ثم نغير الصورة الموجودة، صورة الجيف الموجودة في المجلد، إلى الصورة الجديدة التي تم تشكيلها في الإكسل. لأن هذا السطر يغير إكسل، وهذا السطر
يغير الصورة الموجودة ضمن المجال، والسطل الأخير تتغير الصورة الموجودة ضمن النموذج. فإذا برنامج بسيط يمكن أن نتجاوز هذه البرمجة أنها لا تأخذ افتراضيا، ويمكن أن نعطيها نوعين بدل 3 أنواع، لكن هذه البرمجة هي الأهم، أنها تأخذ ما موجود بالورقة داتا وتغير نوع المخطط إلى النوع المختار على حسب نقرة الزر، وثم تغير الصورة الموجودة في المسار. وفي النهاية النموذج يأخذ ما هو موجود في المسار، ليس ما هو موجود ضمن ملف ورقة الإكسل. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة ومهمة.